ازيكم عاملين ايه؟ بصوا الفيديو النهارده طويل وانا مش عايز ازود عن 20 دقيقه، عشان كده انا هدخل في الموضوع على طول. بس وحشتونا يا جماعه والله، يعني بقالنا فتره طويله ما المهم لو رايح شرم الشيخ قريب شوف الفيديو ده للاخر، عشان غالبا مش هتحتاج تشوف فيديو غيره. الاول كده، هي فين شرم الشيخ دي؟ شرم الشيخ جوه سيناء، في جنوب سيناء، يعني لما تروح هتعدي النفقيه من المدن المصريه اللي في اسيا، حوالي 490 كيلو من القاهره، هتاخدهم في 5 ساعات ونص تقريبا لو مفيش وقفات، بس انت هتقف بتاع 5-6 مرات مثلا. طيب ايه نوع السياحه اللي في شرم الشيخ؟ تروح هناك لو عايز تنزل البحر، سياحه استجمام، سياحه مغامرات، ممكن سهر بالليل طبعا، سنوركلينج، سفاري، كل الحاجات ديت تقريبا فيها اغلب انواع السياحه اللي ممكن تعملها في مصر. طيب ايه افضل وقت تزور فيه شرم الشيخ؟ شرم الشيخ تعتبر مشتى اكتر منها مصيف، ممكن تروح في الصيف عادي، جو حر شويه وفي رطوبه عاليه لكن ممكن تستحملها عادي. انا اخر مره رحت فيها هناك كانت في شهر 8، درجه الحراره بتكون من 15 ل 35 طول السنه، مفيش امطار كتير هناك، اكتر شهر فيه مطر بيكون نوفمبر، شهور الصيف بتكون من 6 ل 9 وشهور الشتاء من 10 ل 2. افضل وقت للزياره هو شهر مارس وابريل. ممكن برضه تروح في الخريف من سبتمبر لنوفمبر، ده بيكون من الاوقات اللي الجو فيها كويس هناك، بس طبعا الجو لما يكون كويس بتلاقي اسعار الفنادق برضه اغلى، وفي البحر بيكون الهواء كتير والريح كتير، فممكن ما تعرفش تستمتع بالانشطه البحريه اللي انت تعملها سواء غطس او سنوركلينج، لان حركه التيارات المائيه تحت الميه بتكون كبيره وممكن الرمله اللي في البحر تطلع فما تشوفش كويس. طيب المواصلات بقى في شرم الشيخ عامله ازاي؟ الاول المواصلات اللي بتوديك شرم الشيخ، تقريبا كل شركات الاتوبيسات بتطلع شرم الشيخ، يعني القاهره مثلا بيطلع منها جو باص، التيكت بتاعه بيكون من 190 ل 400 جنيه، طبعا بيطلع من القاهره من كذا مكان، بينزل في شرم الشيك في الرويسات، ممكن تحجز اونلاين. من اسكندريه بيطلع من محرم بيه ب 290 جنيه التيكت، بيطلع من طنطا ب 230 جنيه، بيطلع من دهب ب 80 جنيه، من نويبع ب 130 جنيه. في شركه ثانيه برضو اللي هي شركه شرق الدلتا، دي بتطلع من القاهره ب 190 جنيه، وطبعا هي دي اللي بتطلع من اغلب المدن في مصر، لان هي شركه حكوميه فهتلاقيها موجود ليها اتوبيسات من كل الاماكن بتوديك لجنوب سيناء كلها. في شركه ثانيه اسمها اوتوبيسي بتطلع برضو من القاهره ومن المنصوره ومن الزقازيق ومن اسكندريه ومن كذا مكان. اوتوبيسي وشرق الدلتا برضو ممكن تحجزهم اونلاين الموقع بتاعهم. في شركه ثانيه اسمها هاي جيتس بتطلع من القاهره ب 175 جنيه، وفي برضو شركات بلو باص وسوبر جيتس تقدروا تشوفوا المواعيد بتاعتهم والتيكت بتاعهم من على الموقع برضو. ممكن تروح طيران برضو لشرم الشيخ، ممكن تطلع من القاهره ومن الاقصر او الغردقه، التيكت بيكون من 700 جنيه ل 2200 جنيه مثلا على حسب الوقت اللي انت حاجز فيه. في طيران برضو من برج العرب لاسكندريه بس بيكون اغلى بقى شويه، بيكون مش اقل من 2000 جنيه. في برضو عباره بتطلع من الغردقه لشرم الشيخ رايح جاي، كنت اتكلمت عنها انا في الفيديو بتاع دليل زياره الغردقه، 700 رايح بس، 1100 جنيه لو ذهاب وعوده، دي بتاخد ساعتين بس بدل 8 ساعات في الاتوبيس العادي. دي طبعا السكه بتاعتها بتبقى ألذ ومفيش زحمه ومفيش تفتيش في الطريق، ساعات بتعدي على مناطق فيها دلافين. غير كده طبعا بتلاقي كل شركات السياحه ممكن تطلع لك ميكروباصات. طيب المواصلات بقى في شرم الشيخ هتلاقي تاكسيات عادي موجوده، الاسعار بتاعتهم بتكون 5 جنيه فتح عداد و3 جنيه على كل كيلو، بس الكلام ده مش هو يعني اللي شغالين بيه قوي هناك، انت تتفق على السعر وخلاص اول ما تركب التاكسي. في برضو الميكروباصات، في شرم الشيخ 3 خطوط لميكروباصات تقريبا بتغطي البلد كلها. في اول خط بيطلع من منطقه السوق القديم لمنطقه الهضبه، الخط الثاني بيطلع من منطقه السوق برضو بس بيروح لخليج نعمه، الخط الثالث زي الخط الثاني بالظبط بس بيطلع من السوق بيروح لخليج نعمه، بيكمل بعد كده على طريق المطار وبعدين بيطلع على محميتنا بقى. الاجره بتاعت الميكروباصات دي بتكون جنيه لاي نقطه في الخط ده، بس الخط الثالث اللي بيطلع لغايه نبأ بعد كده ده الاجره بتاعته بتبقى 3 جنيه. الخط الثالث والثاني اللي انا قلت عليهم دول يعتبروا خط واحد. في بقى الخط الثالث ده بيطلع من المنطقه اللي هي اسمها حي النور، بيروح لغايه حي الرويسات اللي هو في الموقف بتاع الباص ده اللي ممكن يدخلك جوه البلد بقى. في برضه شركات السياحه هناك انت ممكن تأجر بينهم عربيه عادي ليموزين او عربيه عاديه. في حاجه كمان بقى يعني انا قريت عنها لكن شفتهاش بصراحه، اللي هي السكوتر، ممكن تأجر سكوتر هناك. في اماكن بتأجر سكوتر في السوق القديم وكده، اسعارها ايه انا ما اعرفش بصراحه، انا ما لقيتش معلومات كتير عنها. موجوده في منطقه خليج نعمه وفي منطقه الهضبه. طيب وصلت بالسلامه، تروح فين بقى وتعمل ايه في شرم الشيخ؟ اشهر مكان هناك اسمه خليج نعمه، ده بيعتبر وسط البلد، منطقه على البحر كبيره حواليها فنادق، ومن بعيد شويه بتلاقي اماكن تتمشى فيها، مولات، بتلاقي مطاعم كتير، بتلاقي كافيهات شكلها حلو قوي في الشارع. خليج نعمه هناك برضو هتلاقي المارينا بقى، المارينا المكان اللي انت بتأجر منه اليخوت والمراكب اللي هي بتطلع الرحلات البحريه، هتلاقي حوالين المارينا هناك برضو ناس اللي هي بتبيع عده الغطس واللايف جاكيت والحاجات دي كلها موجوده هناك. خليج نعمه فيه بقى فنادق كتير، في هوستلز، في كل انواع الاقامه اللي انت عايزها. المكان برضو فيه هتلاقي هناك بقى الناس اللي بتأجر رحلات الباراشوت ورحلات البنانا بوت والحاجات دي اللي انا
انا هتكلم عليها كمان شويه. اشهر مكان في خليج نعمه شارع اسمه شارع السلطان قابوس، ده شارع كبير فيه كافيهات موجوده على الشارع من بره، القعده بتاعتها بتبقى حلوه قوي. الشارع ده بيسموه المشايه. خليج نعمه بيتميز بانه مكان ترفيهي ومكان برضه شوبينج. تاني مكان في شرم الشيخ لازم تروحوا، هو بعيد شويه عن شرم الشيخ لكن هو مميز بصراحه جدا، اللي هو محميه راس محمد. دي قبل شرم الشيخ اصلا، يعني قبل ما ادخل شرم الشيخ 10 دقايق مثلا. بيعتبروها تاني اهم محميه في العالم، بتاخد جزء من الارض جزء تاني جوه البحر. الجزء اللي جوه الارض ده انت ممكن تروح له بباص او بعربيه، تدخل من البوابه بتاعت راس محمد المشهوره ديت، وبتخش تعدي على كذا مكان هناك. منطقه اسمها منطقه شق التعبان، ومنطقه اسمها البحيره المسحوره. البحيره دي لون الميه فيها بيتغير طول اليوم بناء على انعكاس اشعه الشمس اللي نازله عليها. في شط هناك ممكن تنزل فيه، مكان حلو جدا وتحفه ونظيف قوي. طبعا لو انت عايز تروح المحميه من ناحيه البحر وتعمل دايفنج او سنوركلينج، انت بتاخد مركب من المارينا اللي في شرم الشيخ بتروح بيك لمنطقه راس محمد، بتنزل بقى هناك مكان او مكانين ممكن تعمل فيهم سنوركلينج او دايفنج. دي بتبقى رحله يوم كامل. اللي بيروح من ناحيه البحر يا جماعه ما بينزلش الشط، المراكب ما بتدخلش لغايه جوه. لو عايز تروح البر نفسه لازم تيجي من ناحيه البر بعربيه او باص او كده. في هناك برضو مكان مشهور باشجار المانجروف اللي احنا صورنا فيه قبل كده في مرسى علم وفي الغردقه. دخول المكان ده بيكون ب 25 جنيه للمصري، لو داخل بعربيه بتدفع 25 جنيه برضو العربيه، ولو غير مصري بتدفع $5. ممكن تعمل تخييم هناك، تعمل رحله سفاري. فالتيكت اللي انت دفعته السعر بتاعه بيتضاعف للناس اللي هي هتعمل تخييم في المكان. في هناك كذا مكان كده ممكن هم اللي تخيم فيهم، مش بتخيم في اي مكان. مكان تاني اللي هو محميه نبأ، دي بعد شرم الشيخ في الطريق ما بين شرم الشيخ ودهب. دي برضو منطقه شعاب مرجانيه، في شط هناك جميل، في اماكن ممكن تقعد فيها قدام البحر على طول، خيم شكلها حلو، منطقه فيها نباتات واشجار هناك كتير. تروح هناك لو عايز تريلاكس او تقعد قدام البحر. لو عايز تعمل تخييم بقى هناك في المكان، في 5 اماكن مخصصه هناك للكامبينج بعيد عن الشط شويه. في منطقه اسمها جبل النخيل، في منطقه ثانيه اسمها الدجال، في منطقه اسمها الرويسه دي اللي فيها اشجار المانجروف، في منطقه ثانيه اسمها الغرقانه. سعر الدخول بيبقى 25 جنيه للفرد، برضو لو مصري. اجنبي بيكون $5، والعربيه برضو بتدخل ب 25. تعملي كمان في شرم الشيخ في طبعا السفاري زي اي مكان تاني، في سفاري بيطلع قبل الفجر وسفاري تاني بيطلع قبل الغروب. شرم الشيخ فيها كذا مكان للسفاري. فعموما السفاري في اي مكان بيكون السفاري بتاع الشروق افضل من السفاري بتاع الغروب، لكن انا اعتقد ان سفاري الغروب في شرم الشيخ هيكون افضل، لان انت بتطلع في فتره النهار بتشوف بيكون لسه النور موجود في اغلب الرحلات. انما لو طلعت السفاري بتاع الشروق هتطلع فتره طويله قوي، هتقضي نص السفاري تقريبا في فتره الليل ومش هتشوف حاجه خالص. وخلي بالك ان السفاري بتاع بالليل بيكون الجو ساقع، حاول تلبس جوانتي وانت راكب البيتش باجي. احيانا بعض الشركات بتعمل رحلات سفاري 3 مرات في اليوم، مش مرتين بس. مره بتطلع الساعه 3:30 الفجر، ومره ثانيه بتكون الساعه 3 العصر، ومره ثالثه بتكون الساعه 5 قبل المغرب. بساله برضه وشوف الميعاد اللي يناسبك في دول. تكلفه رحله السفاري بتكون من 200 ل 300 جنيه للفرد الواحد. لو انت واخد بيتش باجي فردين، سعر الفرد بيقل شويه. في حاجه كمان اسمها الرحله البدويه، زي اللي انت بتعمله في اخر السفاري، بس انت ممكن تعجزها لوحدها. يعني بتكلم حد بيجي ياخدك من الفندق بتاعك، يوديك مكان بعيد في الصحراء، بتقعد في خيمه، بتتفرج على عروض مثلا لايف قدامك، رقص بدوي، في اكل بدوي برضو، عشاء بدوي. عموما يعني احيانا بيكون اسمها برضو رحله العشاء البدوي، تكون في حدود ساعتين مثلا كده. الميزه اللي في الرحلات اللي زي دي ان انت بتروح مكان ما فيهوش نور خالص، فانت بتكون فرصه ان انت تشوف النجوم بقى في السماء، بيكون شكلها حلو قوي. الرحله دي يا جماعه بتكلف مثلا من 200 ل 250 جنيه، ولو طفل صغير بيبقى 125 جنيه. دي رحله كمان في شرم الشيخ اسمها رحله الجلاس بوت. الرحله دي انت بتروح على يخت او مركب، المركب ده يكون الارضيه بتاعته ازاز، تقدر وانت قاعد في مكانك كده بتبص من الازاز فبتشوف الشعب المرجانيه تحتيك على طول والسمك، لكن ما بتنزلش الماء، لا سنوركلينج ولا دايفنج. انت بتكون لابس هدومك العاديه. الرحله دي بتكون في واحده بتطلع الساعه 11 الصبح، وواحده ثانيه بتطلع الساعه 3 العصر. التكلفه بتاعتها بتكون 200 جنيه للفرد، الاطفال بيكونوا نص التكلفه ديت. في رحله بحريه ثانيه بس بيخت اسمه سينا دريم، ده تقريبا احلى يخت هناك، ويخت شراعي. المركب شكله حلو قوي، هو يعتبر فندق 5 نجوم يا جماعه. في غدا على المركب، وفي مشروبات، وفي شيزلونجات، في الكراسي هزازه، وفي حاجات كتير قوي هناك هتدلعك يعني. رحله المركب بتبدا الساعه 8:30 الصبح، بتطلع بعد كده لجزيره تيران، المسافه بتبقى ساعه ونص تقريبا. بتقف هناك 45 دقيقه، بتعمل سنوركلينج او دايفنج، برضه بتروح مكانين 3 قبل ما ترجع تاني. وهم هناك على المركب بيدوا لك كل العده بتاعه الغطس، لايف جاكيت والزعانف والحاجات دي كلها. ترجع بقى بالليل على الساعه 5 قبل المغرب كده، وانت راجع احيانا بيعملوا لك بقى عروض حفلات وكده وانت راجع في السكه. سعر التجربه دي بيكون الفرد 700 جنيه، والطفل بيكون 350. اقل من 3 سنين
مجانا. في شرم الشيخ بقى في حاجه ما بتعرفش تعملها غير في شرم الشيخ، اللي هي الباراسيلينج. الباراسيلينج اللي هو ايه؟ اللي هو الباراشوت، بس مش الباراشوت انت بتنط من طياره، انت بتركب، انت بتنزل على المركب، بيربطوك بحزام وبتكون مربوط بحبل ماسك في المركب، بعد كده الحبل ده بيطولوه شويه فانت بتطلع لفوق. الرحله دي بتطلع الساعه 10 الصبح لغايه الساعه 5، يعني ممكن تعملها في اي وقت من دول. مش بتتعمل غير في شرم الشيخ بس، علشان الرياح هناك بتساعد على ان الباراشوت يطلع بالطريقه ديت. دي ممكن تعملها هناك في خليج نعمه او في خليج القرش او في نبأ. الرحله دي بتكون ساعه تقريبا، يعني رايح وراجع بالوقت اللي انت بتقضيه في الباراشوت فوق. الوقت اللي انت بتقضيه ده بيكون 10 دقايق، ما بيكونش اكتر من كده. دي تكلفتها بتكون للفرد الواحد من 250 ل 300 جنيه. ممكن يطلعوا اتنين بس بشرط ان وزنهم هما الاثنين مع بعض ما يكونش اكتر من 150 كيلو. ممكن بقى من فوق كده تصور نفسك الصوره اللي هي بتاعت رجليك بس، تكون رجليك بس باينه فيها، دي مش عارف يعني الناس بتحبها على ايه. المهم، طيب رحله اليخت بقى. رحله اليخت انا يعني اتكلمت عنها قبل كده تقريبا مرتين، مره في الفيديو بتاع دليل زياره الغردقه ومره في الفيديو بتاع دليل زياره مرسى علم، لان هي تقريبا نفس الرحله اللي بيعملوها في كل مكان. المارينا بتروح تطلع بيك المكان اللي انت هتعمل فيه سنوركلينج، تقعد 3 وقفات بيك 3 اماكن معينين. ممكن ال3 اماكن دول يكون واحده فيهم في راس محمد او 2 فيهم في راس محمد، ممكن يكونوا عند جزيره تيران، مكان السفينه الغرقانه مثلا عند محميه نبأ. اليخوت كتير هناك، اسعارها مختلفه على حسب الخدمات اللي بتقدمها. المركب بيكون فيها غدا في البحر وانت في البحر، يعني انت في الوقت ده بتكون المفروض وجبه الغداء في الفندق، فانت بتفوتها تاخدها على المركب هنا. ممكن في الفندق قبل ما تطلع تقول لهم انا عايز لانش بوكس عشان انا مش هاخد الغداء النهارده، تاخدها معاك، يعني هتكون تفاصيل شويه بس انا جاي هنا اقول لك حقك. المهم الرحلات دي بتكون السعر بتاعها 300 جنيه 500 جنيه 600 جنيه على حسب جوده المركب اللي انت طالع عليها والخدمات اللي عليها. بيدي لك لايف جاكيت معاك وزعانف وكده ولا ما بدكش، في غدا ولا ما فيش، المركب جديده مش بتتهز ولا مركب قديمه ممكن تتهز، ضيقه، كل الكلام ده. ممكن وانت في المركب برضو وقفه من الوقفات دي بدل ما تنزل تعمل سنوركلينج تقول لهم انا عايز اعمل دايفنج. الدايفنج في شرم الشيخ سعر الغطسه الواحده 300 جنيه تقريبا، بس هو بيكون مدته قليله، بيكون 10 دقائق تقريبا، 10 دقائق او ربع ساعه بالكثير. ده لو عايز تعمل دايفنج مش عايز تصرف المبلغ الكبير ده، ممكن لو انت رايح دهب ممكن تعمل هناك. وقت في دهب بيكون مش اقل من نص ساعه وبنفس التكلفه او ارخص كمان شويه. بما اننا جبنا سيره الغطس، فانت برضو ممكن من الحاجات اللي تعملها في شرم الشيخ ان انت تطلع رحله غطس. رحله غطس بس مخصوص، بتطلع نفس الرحله بس انت بتكون عامل حسابك ان اول وقفه من الوقفات الثلاثه بتكون واحده غطس فيهم، والثانيه ممكن غطس او سنوركلينج، والثالثه بتكون سنوركلينج. انت مش بتغطس في ال3 مرات لان التكلفه بتاعتها بتكون زي التكلفه بتاعت رحله اليخت العاديه، او ممكن تكون ازيد شويه. الغطسه الواحده زي ما قلت لكم ب 300 جنيه، لو غطستين ممكن يبقوا ب 500 مثلا. شرم الشيخ برضو في رحله فيها اسمها رحله الغواصه، بتكون زي رحله الغواصه اللي في الغردقه برضو، مركب بس مقفوله ما بتغطسش ولا حاجه تحت الميه، لكن هي بيكون فيها الدور الارضي هو اللي بيكون تحت الميه. فانت بتنزل في المركب دي، بتنزل الدور الارضي، بتقعد قدام كرسي كده بيكون قدامك الازاز، بتشوف فيه الشعاب المرجانيه والسمك طول ما المركب ماشيه. الرحله بتكون مدتها ساعتين تقريبا، تكلفه الرحله دي بتكون من 300 ل 350 جنيه. الغرقانه دي منطقه مشهوره، يسموها الغرقانه لان هي فيها سفينه غرقانه فعلا. مركب كانت معديه من الستينات تقريبا او الخمسينات، خبطت في الشعاب المرجانيه في المنطقه دي، فغرق نص المركب كده، بقى نص المركب تحت الميه والنص التاني فوق الميه. فده مكان مشهور هناك، مكان سياحي، الناس بتروح هناك بتعمل غطس في المكان ده، ممكن يعملوا سنوركلينج كمان هناك. فدي ممكن تكون نقطه من النقط اللي انت بتقف فيها في رحلتك البحريه، او انت ممكن تروح مخصوص مثلا وترجع تاني. المكان ده اصلا بيعتبروه يعني من اكتر الاماكن زياره في شرم الشيخ، ومن اكتر الاماكن اللي السياح اللي بيروحوا الرحلات البحريه بيروحوها في العالم كله. يعني بيقولوا ان في مصر بيجي لها هنا 3 مليون سايح بيروح المنطقه دي كل سنه. المركب انت بتنزل بقى تعمل سنوركلينج، بتتفرج على المركب من تحت، بتلاقي الغرف بتاعتها موجوده، بتلاقي الاسلحه اللي كانت موجوده اصلا فيها، بتلاقي مدفعين موجودين زي ما هم. طبعا الحاجات دي اتامنت، يعني انت ما تخافش من حاجه، يعني اماكن مؤمنه وكل حاجه. المكان بقى بيبقى 30 كيلو جوه البحر عن شرم الشيخ، فانت بتركب له يا اما رحله البحريه يا اما بتروح عند المنطقه اللي هي اسمها الغرقانه. المنطقه دي منطقه في شرم الشيخ اسمها الغرقانه، تركب منها مركب توديك هناك وترجعك تاني. المنطقه بقى اللي اسمها الغرقانه دي هي منطقه برضه سياحيه، ممكن تروح في المكان ده، في ممكن تعمل شوبينج كتير، في مولات هناك، في برضه فنادق هناك لو عايز تقعد هناك، في مسرح اسمه المسرح الروماني بيعملوا فيه حفلات وسهرات بالليل. والمطاعم الموجوده هناك في مطاعم غربي ومطاعم شرقي، بتلاقي مطاعم البراندات الكبيره موجوده هناك، بتلاقي برضه سوبر ماركتات كبيره، بتلاقي محلات كتير هناك، محلات ملابس، محلات هدايا. في مكان تاني برضه
برضو اسمه هضبه ام السيد، اللي هي الهضبه اللي احنا اتكلمنا عنها من شويه. ده اغلب سكان شرم الشيخ، الناس المقيمين هناك قاعدين في المكان ده. في هناك فنادق كتير، في مراكز ترفيهيه كتير، في مكان هناك اسمه الف ليله وليله بس هكلمكم عليه كمان شويه. في مطاعم كتير هناك اللي برضو هكلمكم عليها في الاخر خالص. في بنوك وشركات وحاجات كتير في المكان ده، او مكان مناسب للناس اللي بتحب السفر وسياحه المدن وكده. في مكان هناك برضو مشهور جدا اسمه دولفينا بارك. ده المكان اللي انت بتتفرج فيه على عروض الدولفين. ده تقريبا المكان الوحيد في شرم الشيخ اللي فيه عروض دولفين. ده لو عايز تحجز فيه انت بتتصل بيهم او بتروح المكتب بتاعهم اللي موجود في الفندق بتاعك. هم بيجوا ياخدوك بعربيه، والعرض بيكون مدته ساعه تقريبا، وبيرجعك تاني للفندق بتاعك. ده تقريبا اكتر مكان في شرم الشيخ الاطفال بتحبه، هو والاماكن بتاعت الاكوا بارك. العرض بيبدا الساعه 3 العصر كده لغايه الساعه 4. بعد العرض ما بيخلص بقى انت ممكن لو عايز تتصور انت مع الدولفين او تنزل كمان بيسين وتلعب معاهم وتتصور معاهم، بس ده بيكون بتكلفه زياده شويه. بتقعد جوه البيسين تلعب معاهم ربع ساعه تقريبا. ممكن تتصور معاهم صور عاديه وممكن تصور فيديو، هم يصوروك تاخد منهم السي دي بتاع الفيديو ده. لو عايز تروح المكان ده بس مش عايز تتفرج على العرض، عايز تتصور بس مع الدولفين او تنزل في البيسين معاهم، يعني ممكن تروح في ميعاد تاني الساعه 10 بالليل تنزل معاهم برده ربع ساعه وكده وتعمل كل اللي انت عايزه، بس من غير ما تدفع التكلفه بتاعه العرض. تكلفه السباحه لوحدها مع الدولفين بتبقى 125 جنيه للفرد الواحد. طيب الف ليله وليله بقى اللي انا قلت لكم عليه من شويه اللي هو في منطقه الهضبه. لو عايز تحجز في المكان ده برده بتتصل بيهم او تحجز من الفندق بتاعك، بيجي ياخدك من الفندق وبيرجعك تاني بعد ما العرض يخلص. ايه الف ليله وليله ده مكان انت بتروح تحضر فيه مجموعه من العروض الفنيه، ممكن رقص بدوي، ممكن حفلات صوت وضوء، ممكن عروض رقص بالخيل. بعد كده العرض التاني بيكون رقص شرقي وتنوره والحاجات دي بقى. ده الاسعار بتاعته بتكون 200 جنيه للفرد، والطفل بيكون 125 جنيه. ممكن برضو في اخر اليوم بقى انت تطلب ان انت تزود عشاء بعد العرض، ده بيكلفك تكلفه اضافيه تقريبا 40 دولار. هوليود شرم الشيخ ده مكان برضو ترفيهي من الاماكن المشهوره قوي هناك، ومن الاماكن الجميله جدا، من احلى الاماكن اللي في شرم الشيخ. مكان بتروح هناك بتلاقي مجسمات كبيره بقى، الديناصورات والحاجات بتاعت الافلام بتاعت هوليود. بتلاقي برضو تماثيل كتير للشخصيات السينمائيه المشهوره والمجسمات للابطال اللي انت عارفهم لو انت بتتابع السينما الامريكيه. مكان مناسب للتصوير، تاخد صور حلوه كتير هناك. الاضاءه فيه بتبقى جميله جدا، وبيكون فيه اكبر نافوره موجوده في شرم الشيخ كلها. بيكون برضو هناك في اماكن تشتري منها هدايا وتعمل شوبينج برضو هناك. في موجود هناك مسرح عمل عليه بالليل عروض حفلات ورقص وعروض، ويكون برضو في حواليه مطاعم كتير وكافيهات كتير. بيكون في فرق جايه من بره بتعمل عليه عروض هناك. سعر التيكت بتاعه بيكون 70 جنيه، يكون شامله مشروب انت بتاخده جوه. في شرم الشيخ بقى موجود كل الالعاب المائيه اللي انت عايزها بقى، البنانا بوت والرافتنج والكلام ده موجود هناك. اسعارها بتكون من 150 جنيه لغايه 300 جنيه مثلا. في بقى مدن كتير الاكوا بارك موجوده في شرم الشيخ. اول واحده واهم واحده هناك اسمها اكوا بارك شرم الشيخ، دي بتعتبر افضل واحده موجوده هناك. في كمان واحده ثانيه برضو اسمها اكوا بلو ووتر، مساحتها كبيره ومن اشهر الاكوا بارك اللي موجوده هناك. في كمان باروتيل اكوا بارك، ده بيكون موجود جوه الفندق بتاع باروتيل شرم الشيخ اللي موجود في منطقه الغرقانه. دول افضل 3 تقريبا في شرم الشيخ. بس في اماكن ثانيه برضو زي كليو بارك وفان تاون ودراجون ايلاند بارك ودولفينا بارك اللي احنا اتكلمنا عليها من شويه. الزياره للاماكن دي كلها بتكون دي يوز، انت بتروح تقضي يوم كامل هناك. الاسعار بتاعتهم بتكون في اليوم الواحد من 400 جنيه لغايه 800 جنيه مثلا. طيب الاسواق بقى في شرم الشيخ، الاسواق طبعا مش مكان شوبينج بس، يعني الاسواق هي اماكن انت ممكن تروح عادي تتمشى فيها وتتفسح فيها. يعني اشهر مكان هناك اللي هو السوق القديم، قريب جدا من مدخل شرم الشيخ. سوق كبير بقى واخد شكل مربع كده، المحلات كلها بتكون على ناحيه، والناحيه اللي في النص بتكون بلازا كبيره كده. البلازا دي فيها جامع اللي هو اشهر جامع بقى في شرم الشيخ، اللي هو جامع الصحابه. جامع برضو شكله تحفه، هو يعتبر اصلا مزار، الناس بتحب تروح تتصور هناك لان يعني الجامع شكله جميل جدا، من اجمل الجوامع اللي موجوده في مصر. منطقه السوق القديم دي برضو بتعتبر من ازحم المناطق اللي موجوده في شرم الشيخ، لان هي غير ان هي سوق، فانت بتلاقي هناك الاسعار ارخص من اماكن كتير. موجود كل المحلات اللي انت بتدور عليها، محلات هدايا، محلات ملابس، محلات حاجات البحر والعده بتاعه البحر، وكل الكلام ده ممكن تجيبه من هناك. والمواصلات ليها زي ما قلت لكم في الاول خالص، في ميكروباصات بتطلع من هناك تروح كل مكان تاني. غير كده السوق موجود فيه مطاعم كتير، موجود فيه كافيهات كتير، ممكن تقعد هناك وتقضي السهره بتاعتك هناك عادي جدا. في اماكن كده هناك بيعملوا فيها حفلات لايف كتير، ممكن الناس تتفرج عليها مجانا. السوق مواعيده بتكون من 9 الصبح لغايه الساعه 11 بالليل، بعد كده اغلب المحلات بتقفل. الميزه اللي هناك بقى في البياعين اللي هناك في المحلات بيعرفوا يتكلموا تقريبا يعني كل اللغات، ممكن اي حد ممكن يتواصل معاه باللغه بتاعته عادي جدا، ممكن تفاصل معاهم لان هم احيانا بيزودوا في السعر. تاني سوق في شرم الشيخ اللي هو سوهو سكوير. بالنسبه لي انا شخصيا سوهو سكوير ده هو احسن مكان في شرم الشيخ. هو سوق طبعا لكن سوق منظم جدا، الاضاءه فيه تحفه،
بالليل، وخصوصا لو انت رايح في وقت اعياد او وقت الكريسماس بتلاقي اضاءه هناك غريبه وجميله جدا، وبيعملوا تماثيل من النور وبيكون في اضاءه بكل الالوان طول ما انت ماشي في الشارع. في وسط السوق ده نافوره مش كبيره قوي يعني، بس بيعملوا فيها عروض كل ساعتين. اخر عرض فيهم بيكون الساعه 11 بالليل، واسعه او ممشى يعني واسع، بيكون المحلات على ايدك اليمين وعلى ايدك الشمال. في كافيهات كتير هناك، الكافيهات ليها قعدات بره في الهواء، وبرده في مطاعم كتير هناك شرقي ومطاعم غربي ومطاعم تايلاندي كمان، وفي مطاعم سوشي. اشهر مطاعم السوشي اللي موجوده في شرم الشيخ موجوده هناك. في مجموعه من احلى المطاعم اللي موجوده في شرم الشيخ موجوده في المكان ده. والميزه اللي فيه ان هو برغم ان هو مكان جميل وشيك جدا، الا ان الاسعار فيه ما بتبقاش غاليه قوي يعني عن اي مكان تاني. السوق ده هو عباره عن شارع طويل بس عريض جدا، موجود يعني داخل حدود فندق سافوي. مفيش عربيات بتدخل، الناس بس اللي بتمشي ممشى اهو. في هناك برضو مسرح بيتعمل عليه حفلات بالليل، في مكان هناك للسكينج، في صالات هناك فيها بولينج وبلياردو وحاجات كتير. انا شخصيا بعتبره واحد من اهم مكانين 3 في شرم الشيخ. في مول برضو كبير هناك اسمه ميركاتو مول، واحد من اشهر المولات اللي موجود في منطقه هضبه ام السيد. مكان فيه 450 محل، فيه جوه برضو كافيهات ومطاعم كتير. في برضه مول تاني اسمه جنينه مول من المولات المشهوره، ده فرع من فروع جنينه مول اللي موجود في كذا مكان في مصر. المكان ده فيه 600 محل وكافيهات ومطاعم كتير. في كمان قاعات سينما، في قاعات للسكينج. في مول تاني اسمه سترادا مول برضه من المولات المشهوره هناك. المكان ده بيكون اهدى بقى شويه من بقيه المولات. في مول هناك كمان اسمه سنتر نعمه، ده موجود في منطقه خليج نعمه. ده واحد من اقدم المولات اللي موجوده في شرم الشيخ واهم المولات اللي موجوده هناك، وموجود في منطقه حيويه في وسط البلد في قلب خليج نعمه. برضه في مجموعه كبيره من المحلات. اكلمكم برضه عن الشواطئ في شرم الشيخ. شرم الشيخ طبعا الفنادق كلها اللي هناك اللي بتبص على البحر ليها شواطئ خاصه بيها، بس في برضه مجموعه من الشواطئ العامه اللي انت ممكن تدخلها برسوم عادي. من اشهر الشواطئ دي شط اسمه شط الفنار، ده واحد من احلى الشواطئ العامه اللي موجوده في شرم الشيخ. في شط تاني اسمه تراسينا، في ناس كتير اللي عايزه تعمل دايفنج بتروح هناك، تقدر ان هي تنزل تشوف الشعاب المرجانيه من هناك. وكمان يوم الجمعه كل اسبوع بيعملوا حفلات على الشط بالليل، بيجيبوا فيها دي جي مشهور. كمان شط نبأ اللي هو عند المحميه، من احلى الشواطئ برضه هناك. هو شط صخري، بتشوف هناك برضه اشجار المانجروف، واحد من انظف الشواطئ الموجوده في شرم الشيخ. في برضه شط اسمه شط القروش او شاركس، الفيو بتاعه بيكون على جزيره تيران. الشط ده بقى بيكون فيه حمامات سباحه، بيكون فيه مطاعم كتير هناك برضه. في طبعا شط خليج نعمه، طبعا اشهر الشواطئ الموجوده هناك لان هو كمان في وسط البلد. اخر حاجه بقى هقول لكم المطاعم المشهوره اللي في شرم الشيخ. طبعا شرم الشيخ فيها كل انواع المطاعم اللي انت ممكن تتخيلها. في مطاعم الاكل المصري، الاكل الشرقي، في مطاعم تانية الاكل الغربي، في مطاعم الاكل الاسيوي زي التايلاندي والهندي والسوشي والحاجات دي كلها. اقول لكم الاول مطاعم الاكل المصري. اشهر مطاعم مصريه اللي هناك مطعم اسمه المصريين، في مطعم اسمه نجمة سينا، في مطعم اسمه الحسين، في مطعم بيتزا مشهور اسمه بيتزا المجنون، ومطعم اسمه دم الغزال. دول تقريبا اشهر مجموعه مطاعم للاكل المصري موجوده في شرم الشيخ. مطعم المصريين بقى هو اشهر واحد فيهم هناك. في مطعم تاني اسمه مطعم فارس. مطعم فارس ده اشهر مطعم بتاع اكل بحري في شرم الشيخ. طبعا الاكل البحري السبب بتاع البحر الاحمر بقى. المطعم ده موجود في منطقه السوق القديم، من اشهر المطاعم الموجوده في شرم الشيخ. مطعم مشهور تاني اسمه كبابجي، ده بيقدم اكل شرقي مصري ولبناني. مطعم تاني اللي بيقدم اكل غربي اسمه ماونتن بوفيه، ده على حسب التقييمات يعني بيعتبروه افضل مطعم في خليج نعمه. جوده الاكل هناك مميزه جدا. المطعم موجود جوه فندق ماريوت خليج نعمه. مطعم تاني اسمه مطعم كورال، من اشهر المطاعم برضه هناك، بيقدم اكلات شرقي واكلات غربي، وبيقدم حلويات كمان. عندهم اكل نباتي. دول تقريبا المطاعم المشهوره والمطاعم المتميزه جدا في شرم الشيخ. فغير المطاعم اللي انا قلت لكم عليها دي، في مطاعم تانية مشهوره برضه، زي مطعم اسمه كورالا روسو، مطعم تاني اسمه اونديك، في ذا بلو فاونتن، كازامية، ارابيسك، ده موجود جوه فندق الفور سيزون. في مطعم اسمه وايت اليفنت اند سوشي بار، يعتبر احسن مطعم هناك للاكل التايلاندي والاكل الاسيوي عموما. موجود برضه هناك هارد روك كافيه، طبعا الاكل الامريكي والوجبات السريعه. مطاعم برضه ثانيه كتير بقى مشهوره برضه، زي فيروز، دنانير، كان زمان، موجو، هاكونا ماتاتا. دي تقريبا احسن المطاعم الموجوده هناك. ده تقريبا كل حاجه في شرم الشيخ. لو انت الحاجات اللي انا قلتها دي كلها مش عاجباك وعايز حاجات اكتر من كده، في حاجات تانية انت ممكن تعملها بس مش في شرم الشيخ بقى. تقدر هناك تطلع رحله لمده يوم واحد حتى لدهب، تزور فيها كل الاماكن اللي موجوده في دهب وترجع تاني على اخر اليوم. ممكن تطلع رحله تانية لسانت كاترين، ممكن حتى تروح تطلع الجبل وتنزل ترجع تاني يوم. ممكن تروح نويبع، ممكن تروح منطقه راس شيطان تعمل هايكنج هناك في الاماكن اللي في الجبل زي وادي الوشواشي، زي وادي الملون. ممكن برضو تطلع رحله ليوم واحد للغردقه، بس انت بقى مش هتطلع بري، انت هتطلع بالعباره اللي انا كلمتك عليها في اول الفيديو. تروح مثلا زياره هناك لمنطقه الدولفين هاوس اللي موجوده في الغردقه وترجع تاني في نفس اليوم. الناس اللي مش متابعانا، موجوده على القناه فيديوهات لكل الاماكن اللي انا اتكلمت عليها دي في دهب وفي سانت كاترين وفي الغردقه وفي كل حته. بس كفايه كده ورحله سعيده ان شاء الله. انت كده مش محتاج تعرف اي حاجه
حاجه تانية على شرم الشيخ. بس لو في حاجه انا ما قلتهاش او حاجه مش واضحه اسالني في التعليقات. في الاخر تعملوا لايك للفيديو لو عجبكم، تشتركوا في القناه. اشوفكم قريب في فيديو جديد. سلام.